صباح الخير عليكم خوتي. عندي بزاف، عندي presque واحد 6 ans ولا 7 ans ما درتش فيديو، ما شاركتش، وراني على مانيش نشط كيما بكري، يعني على الفيسبوك. Juste اليوم بغيت ندخل parce que بغيت نعاون القصبة صاحبي 72، الرجال les hommes. في الفيسبوك كنت نتبع في واحد la page سموها achat et vente، شراء و جات تشوف كسموها هذيك la page، واحد دقيقة. سموها achat vente Oran، بيع وشراء وهران. وانا قلت كاش حاجة تاع بيع ولا شراء، وهكا واحد يشوفو قاع. شفت واحد المنشور يا خاوتي نوريه لكم. المنشور يرخص في البوليسيات تاوعنا، يرخص فيهم مساكين. انا كي تفكر البوليسيات تفكرك شغل الجزائر العميقة، parce que علاه؟ الناس مساكين. Enfin nous sommes tous des Algériens mais nous sommes pas les mêmes Algériens. حسيت بها انايا، حسيت بها 18 ans. انا 18 ans découvrit بلي كاين كيما قال تبون، on n'est pas les mêmes Algériens. كاين les Algériens première classe، deuxième classe، troisième classe. Donc هادو البوليسيين مساكين، les AOP ولا les gendarmes تاعنا ولاد الجزائر العميقه. تجي نتايا هذا البنادم يجي يصور فيديو ويقول لك باللي البوليسيه رخاص. Bon، هو بدل هو التصاور خلاهم، بصح الكتبه اللي كتبها بدلها. شوف شغل البوليسيه دو الشعر والماكله تاعهم هنايا شايطوكم، شو تاكل الماكله تاع الكلاب، رافدين هنا باكيطه تاع خبز وهنايا كلب policier شغل كلب هكا normal. هذه شغل حريه التعبير. انا ça me faisait mal صوالح كيما اللو، بصح كيش السيد كنت نحوس السيد هذا شكون هو. كاين حاجه sûr بلي كاين حاجه. كي قلبت على السيد ستو السيد شغل لاباس عليه، السيد لاباس عليه، السيد لاباس عليه تاع الصح، c'est-à-dire c'est quelqu'un de riche، ناس عندهم دراهم، ناس عندهم دراهم. دوك نوريكم شا السيد هذا شا يبيع وش يشري، نقول لكم واش يبيع ويشري. الا هو هذا justement، هو نحى داك دوك البيع والشراء نحيتو. الطوموبيلات هادوك والصوالح هادوك نحيتهم. على بالي normalement على بالنا اش تخدم، على بالنا اش تخدم، وعلى بالنا اش عندك. وراني شت صاحبي. يبيع ويشري في الاخر في la grande cylindrée. يا جماعه خاوتي والله غير يبيع ويشري في la grande cylindrée. بالك دوك نعاود نجيبو لكم شتا عنده. علاه راه يطيح البوليسيه والجدرميه ويقول لكم راكم تاكلوا في ماكله الذل؟ ايواك الله habitat تلمسان. Non ماشي هذا، لا. Parce que نحاهم، نحيت الصوالح هذوك كنت تبيع فيهم. Voilà، donc هذا البنادم هذا وين كي قلبت، bon نحى les photos parce que انا شكيت به. شكيت به مديرية الامن الوطني parce que رخص البوليسيه، ما خلالهم ما بقى لهم. هذا السيد هذا عنده يخدم يبيع ويشري في les motos، في les scooters تاع البحر. Donc c'est quelqu'un de riche. Donc هادو les riches هادو هما اللي ماهوش باغيين مش باغيين الجزائر الجديدة. كاين ناس داير دراهم بزاف، داير بالشكاير. الله يهدي المخلق. شغل زعفت، عندي بزاف ما درتش فيديو والله، شغل بزاف بزاف، trop trop. لازم تاوعنا في البلاد، لازم هادو المنشورات هادو اللي يطيحوا البوليسية والجدرمية ويهبطوا لهم مساكن من ال moral تاعهم وكاع، لازم يكون فيه تدخل، لازم يكون فيه تدخل، شوية respect يا صاحبي. policier مش طلاب عندك ولا policier مش خدام عند باباك ولا عند امك ولا باش يطيح له نتايا. Policier تاع راه ياكل فيهم بعرق الجبين. الا انت ولد الحرام ولا باباك ولد حرام. يعني على هذا السيد هذا اللي يسموه سفيان صالح راه شكابي، يعني انا طيحت لك normal، انا نطيح عادي، نطيح عادي. انا واحد اللي يطيح لبلادي ويطيح البوليسيه خاوتي والجدرميه زولا كاع نطيح له. Donc ان شاء الله بربي، ان شاء الله بربي نسمع اخبارك، ان شاء الله بربي نسمع بخبارك. الا تكون في تلمسان ما كاش مشكل. عندنا الحباب في تلمسان، عندنا الحباب في تلمسان، عندنا الحباب اللي كانوا يعسوا على تلمسان في وقت الارهاب، راهم فم، راهم دروك مساكين فما. اتقوا الله في الجزائر، واتقوا الله في الشرطة، واتقوا الله في الدرك الوطني، واتقوا الله في البلاد. والحمد لله الرجال اللي ناضوا لكم، on a évité le scénario تاع مصر، تاع la Libye وتاع سوريا، ومازال ان شاء الله مازال. هيا السلام عليكم.